الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الحمد لله الذي هدانا بهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لله الحمد هو الحي القيوم الذي دبر الكائنات بحكمته الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد هو القادر الذي أبدع الموجودات وأما عن إحسانه ورحمته الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد وأشهد أن لا إله إلا الله الذي جعل في نواقض الأنعام عبرة لأولي الألباب الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله الداعي إلى الهدى والصواب الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحافظين لحدود الله العاملين بأنه الدين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد أما بعد فيا أيها المسلمون إن يومكم هذا يوم صلاة لننصح عقيدتكم أقر